عند هبوط طائرة مقاتلة على حاملة طائرات، يقوم الطيار بزيادة سرعة الطائرة بدلا من تخفيضها، رغم ان المنطقي هو خفض السرعة لإيقاف الطائرة. في الواقع السبب ان مدرج الهبوط على الحاملة قصير جدا، ولا يمكن للطائرة ان تتوقف عليه الا اذا تعلق الخطاف الموجود بذيلها باحد الحبال الاربعة المثبتة على سطح الحاملة. وفي حال لم ينجح الخطاف في الامساك باي حبل وكانت سرعة الطائرة منخفضة، فانها لن تكون قادرة على الاقلاع مجددا، وبالتالي ستسقط مباشرة في البحر.